ملاك، هذا اللي جاي يخطبك بتعرفيه؟ لا طبعا، من وين بدي اعرفه؟ طب قومي اعملي له قهوة. لا ما بشربها. نعم. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب. سطل العسل. يما بدي اسألك، على شو كنت تتوحمي بس خلفتيني؟ على سطل العسل يما. ولما كبرت طلعت شبه شو؟ شبه السطل. طريق مو قلت لي الولد لخاله. بس انا ما عنديش اخوان، لعد لمين طالع الولد؟ لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب. سؤال صعب.